عندما طرحت أبل هاتف آيفون إكس إس ماكس، سخرت شركة هواوي من شركة أبل على أن هاتفها لم يكن يحمل تقنيات تصل إلى ما يملكه هاتف البي 20 برو من هواوي. وبالفعل قدمت هواوي هاتف بي 20 برو بتقنيات عالية ومواصفات قوية، لتحتل الشركة مع هذا الهاتف المركز الثاني في ترتيب صدارة الهواتف الذكية، ليزداد التنافس مع شركة سامسونج التي أطلقت بدورها هاتف النوت 9. هذا الهاتف اللي جاء بمميزات ومواصفات قوية جعلت المنافسة بينه وبين البي 20 برو محتدمة وقوية للغاية. والسؤال الصعب، من هو الهاتف الأفضل، بي 20 برو أم النوت 9؟ أنت من ستحكم على هذين الهاتفين بعد مشاهدتك لهذه الحلقة. الآن نترككم في هذه المقارنة بين هذين الهاتفين. هذه كانت مقارنة لأهم الأمور بين هذين الهاتفين، وكل منهما يحمل مميزات ومواصفات ممتازة، والأداء هو الأعلى في السوق لكلاهما. في النهاية نترك لكم حرية الاختيار بين الهاتفين. أخبرونا عن رأيكم في الهاتفين في التعليقات أسفل الفيديو.
لهون بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم. إذا كنتوا بتتابعوا الفيديو على هذه القناة لأول مرة، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الاشتراك ليصلك كل جديد على هذه القناة، وأيضا لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب أسفل الفيديو. شكرا لكم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.